Bonjour mes chers élèves et bienvenue dans cette vidéo dans laquelle je vais travailler avec vous deux exercices sur l'hypothèse. Mais cette fois-ci, je vais expliquer en arabe et en français. العديد من التلاميذ طلبوا مني باش نشرح باللغة العربية والفرنسية ولا بالدارجة. ونظرا للأهمية ديال هذا الدرس ديال الهيبوتيز الفرضية ولأنكم تختبروا فيه نهار امتحان قررت باش ندير لكم هذا الفيديو بالعربية والفرنسي ونتمنى تفهموا إن شاء الله. Donc, premier exercice, je vais lire. Exercice 1. Formuler des hypothèses pour les faits suivants. يعني هنايا غادي نعطي واحد الفرضيات على هاد الأحداث اللي مكتوبين هنايا. عطيت 4 الأحداث 4 الجمل غادي نقراهم وغادي نعطيو كل وحدة نعطيوها فرضية. وما ننساش n'oubliez pas que vous devez utiliser le conditionnel présent ou bien passé plus d'autres expressions. يعني خصنا نديرو الكونديسيونيل بريزون ولا باسي ونديرو وسائل اخرى اللي كنعبروا بها على ليبوتيز. ليبوتيز كما تعرفوا راه قلت هي الفرضيه والفرضيه راه قابله لانها تكون صحيحه ولا تكون خاطئه. Donc la première phrase ou bien le premier fait, un bateau a fait naufrage. يعني واحد باطو غرق في البحر. يعني غادي نعطيو فرضية اللي ممكن تؤدي لهاد الحدث أنه يغرق الباطو. الثانية un accident entre un bus et une voiture. يعني واحد الحادثة وقعت ما بين un bus حافلة وواحد السيارة. التروازيام mort d'un homme dans le désert. يعني واحد الشخص مات في لو ديزير هو الصحراء. الحدث الأخير ولا الجملة الأخيرة la déperdition scolaire au Maroc. la déperdition scolaire كنقصد بها الهدر المدرسي فاش التلاميذ كينقاطعوا على المدرسة وما كيواصلوش الدراسة ديالهم. دونك غنبداو بالأولى un bateau a fait naufrage يعني واحد السفينة غرقات. اش ممكن نعطي عليها كhypothèse. Donc première hypothèse, c'est une surcharge en passagers qui aurait été à l'origine de ce drame. C'est une surcharge en passagers qui aurait été à l'origine de ce drame. هنايا الهيبوتيز اللي اختاريت قلت يعني الوزن الزائد ان هذا الباطو هاز اكثر من الوزن اللي خصو يهز ديال المسافرين. يعني هو اللي تسبب في هاد الكارثه يعني في هاد الانقلاب ديال الباطو ولا الغرق ديالو. J'ai utilisé ici comme vous voyez qui aurait été, j'ai conjugué l'auxiliaire être au conditionnel passé. وممكن تعطيو d'autres hypothèses. هذا غير كمثال ممكن تعطيو فرضيات اخرى اللي ادت انقلاب ديال هاد ولا الغرق ديال هاد السفينه. يعني ممكن يكون لاجيتاسيون يعني البحر هاج انه هو اللي ساهم في انقلاب ديال هاد السفينه اكسترا. لا دوزيام نعاود نقراها لكم un accident entre un bus et une voiture. واحد الحادثه حادثه سير يعني غادي نقول اشنو الفرضيات اللي ادات les hypothèses qui ont entraîné à ce fait يعني اللي اداو لينا لهاد لاكسيدون لهاد الحدث. وكتعرفوا اغلبيه ديالكم ان لا ماجوريتي الاغلبيه ديال الحوادث ديال السير تتكون بسبب السرعه الفائقه ولا تجاوز السرعه. دونك غادي نقول cet accident serait dû à l'excès de vitesse. l'excès de vitesse يعني التجاوز ديال السرعه ولا ان هذا لو كوندكتور غادي بواحد السرعه فائقه. وهنا استعملت لو فيرب devoir وكونديسيونيل باسي. ولا نقدر نعطي فرضيه اخرى مثلا سي probablement نعبر بها على ليبوتيز بهذا لو مويان هاد ليكسبرسيون هاد العباره سي probablement à cause de. déjà قرينا la cause
السبب وقلت اكوز دو ديما تتبعها اون كوز نيجاتيف، شي حاجه اللي سلبيه، ما عمر ما غادي تتبعها حاجه ايجابيه. اكوز دو لا somnolence du conducteur. Cet accident, ou bien c'est probablement à cause de la somnolence du conducteur. somnolence يعني هو داك النوم ديال الشيفور السائق، انه جاه نعاس من العيا وفقد السيطرة، هو اللي تسبب في الحادثة. دونك لا somnolence هو التعب. عطينا ليكسي دو فيتيس يعني التجاوز ديال السرعة، وممكن تعطيو كيما قلت دوطخ زيبوتيز، هادو غير امثله ممكن تستعنوا بهم. دونك هنا خدمت في سي بروبابلومون، داكوغ، وهنا درت لو كونديسيونيل باسي. troisième fait la mort d'un homme dans le désert، يعني واحد الراجل مات في الصحراء. اش ممكن نختار كفرضية؟ دونك il est possible، استعملت هاد العبارة، هاد لو مويان، il est possible que ce soit، هنايا خدمت بلو subjonctif، que ce soit la soif. la soif يعني هو العطش، يعني بقى في الصحراء وما عنده ما يشرب، ما لقاش منين يشرب، qui a causé la mort de cet homme. هنا خدمت كر العبارة il est possible que ce soit la soif qui a causé la mort. la soif هو العطش، يعني عطيت واحد الفرضية. quatrième la déperdition scolaire au Maroc. la déperdition scolaire قلت هو الهدر المدرسي، فاش ينقطعوا التلاميذ على المدرسة وما كيبقاوش يجيو، يعني الأسباب الفرضيات اللي غادي نعطي اللي كتسبب في انقطاع ولا في الهدر المدرسي، ومنهم عديد من الأسباب. دونك ممكن نقول c'est l'éloignement des établissements qui auraient causé ce phénomène. l'éloignement يعني بعد المؤسسات surtout dans les zones rurales، يعني في الوسط القروي أغلبية ديال التلاميذ الله يحسن العون كيعانيو من البعد ديال المدارس، خصهم يضربوا مسافات باش يوصلوا في الشتاء وفي الشمس اكسترا. يعني كفرضية ممكن نقول البعد ديال المؤسسات هو اللي تسبب في هذه الظاهرة ولا في لابوندون سكولير، يعني انقطاع المدرسة. وبيان ممكن نخدم peut-être، حتى هذه عبارة كنقدر نستعملها، peut-être qu'il s'agirait، وهنايا خدمت بلو كونديسيونيل présent. peut-être qu'il s'agirait de l'extrême pauvreté des parents، يعني السبب ممكن يكون هذاك الفقر المدقع، الفقر الكثير ديال العائلة، انهم ما قادرينش، ما عندهمش فلوس باش يشريو لولادهم باش يواكبوا باش يمشيو للمدرسة، هو السبب اللي كيخليهم يخرجوا ولادهم من المدرسة وتيبغوا يخرجوهم يخدموا، يصيفطوهم يخدموا اوليو يبقى يخدم عليه هو، يعاونه هو في الخدمة. هادو اسباب. ممكن تعطيو نتوما حاجة اخرى غير دي زيكزامبل، ولا il se peut، هنا خدمت il se peut que ce soit، il se peut بحال كندير بحال هذه اللي خدمت بها il est possible que تتبعها le subjonctif. donc il se peut que ce soit le mariage précoce qui a causé l'abandon scolaire. وهنا خدمت نكرر ب subjonctif être au subjonctif. le mariage précoce هو زواج القاصرات، انه كيتزوجوا في سن مبكر. هنا كنهضروا على البنات، اغلبيه ديال البنات اللي كندرسوا في الوسط القروي تينقطعوا الدراسه بسبب الزواج، انه كيزوجوهم في سن صغيره 13 14 او 15 سنه، هما اللي كيتسببوا في انهم ينقطعوا على المدرسه، سبب من بين اسباب. donc il se peut que ce soit le mariage، car le mariage précoce هو زواج القاصرات هو اللي يسبب في هذا الانقطاع على المدرسه. هنا في l'exercice je vous ai donné des faits et on a proposé، يعني اقترحنا des hypothèses. maintenant je vais travailler avec vous un autre exercice
هاد ليكزارسيس كيتحط لكم في امتحان ضروري. راه قلت الدرس مهم، درس مهم كيتحط في امتحان، يعني ركزوا فيه مزيان وحاول تتبع معايا. كومبليتي لو تابلو سويفون، ضروري ما كيتحط لكم سيتوياسيون انونسي. وهاد الدرس مهم، انا كنكرر كيتحط يعني واحد النقطه عليه، تيكونوا 2 بوين على الجدول. الا تحطت ليبوتيز كيكون عليها واحد النقطه. نحاولوا ما نضيعوهاش لانها سهله ماشي شي حاجه صعيبه. دونك غنخدم معكم، نعطيو مثلا سيتوياسيون ونفكروا في لينونسي. مثلا ان انسبكتور émet une hypothèse. انسبكتور مفتش في الشرطه émet une hypothèse à propos du meurtre d'une femme par son mari. يعني واحد الراجل قتل مراته، المفتش كيعطي فرضيه يعني شنو السبب الفرضيه اللي خلات هذا الراجل يقتل مراته. قلت les expressions qu'on peut employer, soit on peut utiliser le conditionnel présent ou bien passé dans des phrases, ou bien on peut utiliser il se peut que plus subjonctif, il est possible que plus subjonctif, c'est probablement, éventuellement, etc. مثلا لينونسي اللي اختاريت هنا، وحاولوا نتوما في الدار واخا خدمت معكم تعطيو دوطخ زينونسي السبب اللي ادى لهذا الراجل انه يقتل مراته الله يستر. peut-être qu'il s'agirait d'un soupçon d'infidélité. هنا خدمت peut-être qu'il s'agirait، c'est le conditionnel. soupçon يعني شك في الخيانه ديالها، شك ان مراته كتخونو وقتلها. هذا c'est une hypothèse وممكن تعطيو d'autres hypothèses. maintenant إلا عطيتكم العكس، il se peut que ce soit un problème technique qui a causé le retard de l'avion. هنا في la situation راه كنقول qui parle، كنعطي لاك دو بارول، ممكن نزيد اكي ولا نقتصر à propos de quoi. دونك هنا qui parle اختاريت هنايا باغ اكزومبل ان بيلوت. لاك دو بارول راه الدرس ديال ايمي اون هيبوتيز، ديما ممكن نكتب ايمي اون هيبوتيز ولا دون اون هيبوتيز، هو لاك دو بارول نبقى ديما نعاود نكتبو. يعني هذا هو العنوان ديال الدرس، وهو لاك دو بارول اللي غادي تكتبو في لا سيتوياسيون باش تضمن نقاط لو جور دو ليكزامان. دونك اختاريت لكم هنايا un pilote donne une hypothèse pour expliquer le retard، يعني ان الطياره تعطلات وعطى واحد فرضيه، قال راه مشكل تقني هو اللي سبب في ان الطياره تعطل. autre exemple، un vendeur يعني بائع émet une hypothèse pour expliquer l'augmentation يعني ارتفاع du prix des céréales، ارتفاع الثمن في الحبوب. كما تعرفوا هذا العام الثمن زايد شويه في الحبوب بحال القمح، فرينه، الشعير اكسيتيرا، الروز، العدس اكسيتيرا. دونك طالع الثمن، شنو الفرضيه اللي غادي نختاروا هنا؟ اختاريت لكم مثلا سي بروبابلومون، خدمت probablement كعبارة expression. c'est probablement à cause de la sécheresse. la sécheresse هو الجفاف، يعني الجفاف اللي أدى ارتفاع ديال هاد الحبوب. passons au quatrième situation. مثلا un enquêteur يعني واحد الباحث ولا محقق في البوليس donne une hypothèse à propos des mobiles du crime. كما تعرفوا هاد الدوره كنقراو غير على لا نوفيل بوليسيير، على لي كريم الجرائم، يعني شنو الدافع ولا الدوافع اللي تتادي للجرائم. هنا عطيتكم دو زيكزامبل، وممكن تزيدوا حاجه اخرى كما كتشفت معكم في الدرس في القسم في لي موبيل دو كريم. دونك سي لو شوماج كي اوري كوزي سو كريم، يعني البطاله. اغلبيه راكم تتعرفوا ان الناس تيشوميو بزاف، البطاله ولات بلا قياس. ممكن بارفوا، وخا هذا ماشي عذر، حنا غير فرضيه.
سي لو شوماج كي اوغي كوزي لو كريم، يعني البطالة. بنادم ما عنده فلوس تيمشي يقترف جرائم باش يدبر على راسو ويدبر على فلوس، غير كفرضية. ولا éventuellement هنا كيما شفتو قبل ما ندوز لهادي aurait causé، راه خدمت في لو كونديسيونيل باسي. ولا éventuellement c'est l'usage de la drogue، يعني المخدرات qui serait derrière ce crime، يعني المخدرات، تعاطي المخدرات، ان الواحد ما تيكونش في الوعي ديالو، ما تيحش براسو اش كيدير، اذا كانت دافع من الدوافع ديال هاد الجرائم. ولا ممكن نقول سي ليغيتاج كما كنا قلنا في القسم، الارث هو اللي كان دافع من الدوافع ديال هاد الجريمه اكسترا. نتمنى تكونوا فهمتوا. ودابا سالينا، ما بقى ليا غير نقول لكم الله يعاونكم، والى فيديو ان شاء الله لاحق.